السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ اليوم غادي نوريكم طريقه كيفاش شنو تفصلوا بعد ما كنكونوا طوينا الثوب على 4. هذه غادي تجي واحد الكسيوه حد الركبات، وغادي تكون مخيطه غير عادية، ما فيهاش نص طوق مفتوح ولا غتكون مسدودة. من بعد ما طوينا الثوب على 4 كيف ما كتشوفوا، هاد الجهة كتكون مسدودة. بالنسبة للكتاف كنعبروهم على السيدة، كنقسموهم على جوج، كنزيدو 1 سنتيم تاع الخياطة. عندنا 40 قسمناها على جوج عطاتنا 20، زائد 1 سنتيم هي 21، كنحطوها هنا في هاد البلاصة. كنهبطو كناخدو هاد المقاس كيف ما شفتوا فين حطيت الصبع تماك، كنهبطو ب2 سنتيم وكندخلو ب8 سنتيم وكنحدوها بال perroquet. هاد المنطقة هادي هنا باش كنزلو الكتف ب3 سنتيم، كنلاقيوها مع ديك 8 سنتيم ديال العنق. بالنسبة للتركيز هنا كنهبطو ب24 سنتيم، وعلى حد ديك 24 سنتيم كناخدو ربع الصدر اللي هو دورة الصدر قسمة 4، واللي خرج لينا كنزيدو 2 سنتيم ولا 1 سنتيم. الا كان الثوب مطوي على 4 في هاد الحالة كنديرو غير 1 سنتيم، وكنحدو هذيك النقطة مع النقطة ديال الكتف اللي هو التركيز بهاد الطريقة هادي. ال perroquet خصو ال pistolet عفوا خصو يكون بنفس الطريقة المحطوطه في الفيديو. هنا كنهبطو ب40 سنتيم من بعد باش كنحدو الحزام. من بعد تنحدو الحزام تنهبطو ب40 سنتيم هي الطول ديال الحزام، وكنقصو على الصدر 2 سنتيم. الا كانت السيدة غليظة، كانت ضعيفة كنقصو 3 سنتيم على المقاس ديال الصدر. les hanches كنكونو خديناهم في العبار، كناخدو الطول ديالهم 60 سنتيم. هاد المقاسات اللي كنعطيكم راه standard، يعني كنهبطو من الحزام ل hanche ب20 سنتيم، ولا من الكتف les hanches ب60 سنتيم، وكنحطو المقاس ديال السيدة اللي عبرنا ليها بعد ما كنكونو خديناه وقسمناه على 4. كنزيدو 1 سنتيم كيف قلنا ديال الخياطة، وكنطراسيو ال corsage ديالنا. بالنسبة للجلال اللي الهبطه اللي كتكون تحت كنمشيو به خط نيشان. الا ما عرفتيش راه كتزيدي غير 2 سنتيم صافي وكطراسي. بالنسبة للجناب كنطلعو في الجناب ب3 سنتيم باش ما كيجيوناش دوك الكسوة. راه كنستعملوا هاد الطريقة في التكشيطه، في الجلابه، في كلشي، باش الجناب ما يجيوناش نازلين دايرين ودينات. ضروري كنطلعوا في الجنب بواحد 2 سنتيم ولا 3 سنتيم على حسب شحال عندنا في الجلال. بحال الا كانت عندنا تكشيطه راه نقدروا نطلعوا حتى ل 6 سنتيم ولا 7 سنتيم. المهم هنا بعد ما تقطعات الدوفات بجوج كنجيو للامام، ضروري كتدخلي ب1 سنتيم ولا 1.5، وكاين اللي كندخلوا لها حتى ل2 سنتيم اللي كتكون ضعيفة بزاف.